السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله جميعا، تحياتي لكم. انتم راه باقيين في المنطقة ديال التجهيز الاخوان. هنا ها الطراكسة هي كدير دابا، ها هي الطراكسة هي. نتمنى ان شاء الله تيسر لنا الامور. حياكم الله جميعا. غير هو الاخوان والاخوات اللي بالنسبة لاي مشروع فاش كتبدا فيه، راه التجهيز ديال الاراضي راه غير التجهيز راه كياخد مصاريف بزاف، تكلفة باش خصوصا الا كانت عندك مساحة كبيرة. عندي كاين انا تقريبا 3 د الهكتارات، ولكن 3 ديال الهكتار ما قدرتش عليها كاملة صراحة، les charges بزاف عليا، وباقي تابعني بشحال من حاجة تبني والجهاز وهادي والبير، باقي تابعني بزاف. غير السدر دابا انا حصلت مع السدر، باقي ليا هنايا غير السدر. يعني هو الاخوان الناس السدر بزاف، ما كنقول لكم السدر بزاف، نقرب حدا تشوفوه السدر بزاف. كلفني بزاف، يلا باقي ما حيدتش كلشي، ولكن التكلفة بزاف. وصلت ل 20 ساعة الاخوان، 20 ساعة وباقي 20 ساعة وراه باقي، وراه تقريبا 5000، 275 درهم الساعة. ها انتم الاخوان، هنا شوية راه فاش كتدخل قدام هذه بحال شي غابه الاخوان، هذه دايرة بحال شي غابه. الارض زوينة، التربة زوينة، ولكن هاد السدر هو اللي فيها خسره. نتمنى ان شاء الله تيسر، نتمنى ان شاء الله تيسر الامور، نتمنى ان شاء الله. نشوف الاخوان، جبت stabilisateur، جبت stabilisateur كون مزيان. شوية ها سدرة مور سدرة ليها كلها هكا، وهادي اللي تنقات هي بنفس الشكل، ديال تنقات هي بنفس الشكل. الحمد لله. صبر، اعتذر الاخوان. شوف هي فيها جذور تبارك الله كثار. شوف كاين جذور كثار. المهم فيها les charges الاخوان بزاف هنا. ايوا هادي هي هكا باش كطلع الحال ديال المشاريع وصافي. يعني على حسب المشروع دابا ما كيحددش دابا شحال ما تيقول واش هاد المشروع ناجح، واش هاد المشروع فاشل ولا ناجح ولا شنو. على حسب الصاير كيفاش غتبدا المشروع ديالك. راه كاين الانطلاقة ديال المشروع كتكون اصلا غلطه. هنا كاين الصاير، ولكن نتمناو ان شاء الله يكون خير، نتمناو ان شاء الله خير وتيسر لينا ان شاء الله الامور هنايا. انا المشكلة باش جيت بغيت نبدا ان شاء الله هنايا هي البلاصة اللي فيها انا اللي هي الماء حار، ماشي تا مالح، حار، كيشربوش هي الدجاج. انا وليت كنسقي الدجاج باش كتوصل لمرحلة الماء العلف تشري والماء تشي تجيبو صافي، كتولي بزاف، كتولي النفسية ديالك كتضغط، الماء ما كاينش والماكله خاص تشري ماكله وهادي. كتشوف راسك وليتي تقريبا في الصيف راه كيضربوا ليا طون جوج في النهار الدجاج، طون حتى لجوج في النهار كيضربوا ليا في الصيف بزاف. وتقريبا العام اللي فات كانوا كيضربوا ليا طون حتى لطون ونص في النهار، ولكن راه كانت الدجاج عندي كانت ديال 500، ما كانتش الكثرة، ولكن راه بزاف الاخوان. حفظكم الله ورعاكم، تحياتي لكم. ما تنساوش الاخوان الاشتراك، واحد like وشي commentaire، شي تعليقات يكونوا مزيانين ولا خايبين باش ما سخاكم الله. هانتوما والجواد ديالكم. تحياتي لكم.